أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت. وكان صلى الله عليه وسلم يشب في اليوم شباب السبي في شهر بعناية وبانية، فقام على قدميه في 3 ومشى في 5 وغويت في 9 من الشهور بفصيح النطق قواه. شق الملكان سطره الشريف لديها وأخرجا منه علقة دموية، أزال منه حظ الشيطان وبالثلج غسلا، وملأ حكمة ومعاني إيمانية، ثم خاده بخاتم النبوة ختما، ووسنا فرجا بألف من أمة الخيرية، ونشأ صلى الله عليه وسلم على أكمل الأوصاف من حال سباه. ثم ردت صلى الله عليه وسلم إلى أمه وهي به غير سخية، حذر من أن يصاب بمصاب حادث تخشاه. ووفد عليه حليمة في أيام خديجة السيدة الوضية، فحظى من حباء الوافي بحباه. وقدم عليه يوم حنين فقام إليها وأخذته الأريحية، وبسط الآمر رداء شريف بساد بره ولداه. وقدمت عليه يوم حنين فقام إليها وأخذته الأريحية، وبسط الآمر رداء شريف بساد بره ولداه. والصحيح أن أسلمت مع زوجها والبنين والذرية، وغلدهما في السحابة جمع من ثقات الرواة. اللهم بعرف شديد بصلاة اللهم صل وسلم وعظم وكرم ومجد وزد وبارك عليه.